روز بالفاكهة من أبن الأطباق اللي تنجموا تزينوا بها طاولة رمضان. تبعوا الفيديو للآخر باش تعرفوا تفاصيل الوصفة، ونستناو تشجيعكم كالعادة. نقليو شوية بصل مقطع جويد مع سنتين ثوم في زيت زيتونة، نزيدو عليهم الدجاج، نفوحوهم زعفران، كركم، ملح، زنجبيل، فلفل أكحل، شوش ورد وقرفة، نجمة السعد، رند، كليل. بعد ما تقلاو زدناهم الماء وخليناهم يطيبوا بالباهي. بعد ما يطيب الدجاج نخرجوه، نحطوه في ال four يتحمر، ندهنوه بشوية زبدة ونفوحوه فلفل أكحل وملح. استعملنا كاس ونص روز، غسلناهم بالماء أكثر من مرة. زدنا الروز على bouillon تاع الدجاج وخليناه يطيب لمدة 20 دقيقة على نار هادية. يلزم الماء يكون أعلى من الروز بسنتي على الأقل. من بعد قلينا المكسرات في شوية زبدة. كيف يطيب الروز نطفيو عليه ونخليوه مغطي لمدة 10 دقائق باش ما يعجنش وباش يجي كعبة كعبة. زينا الروز بالفاكهة والزبيب، وهكا كانت النتيجة. صيامكم مقبول وشهية طيبة.